يعني صرت متعشية مرتين من وراك الليلة. بسيطة، زود لك بكرة على treadmill 40 دقيقة. بدك تقول 400 دقيقة على هالأكل. ممكن. بلال، أنا بعتذر مرة تانية على يلي صار. تعتذريش يا أميرة، بتحصل. هي ما كان لازم تصير، بس أنا ماني معودة على هيدا الشيء. شوي شوي وتتعودي. بحبك. بلال، بعتذر بعتذر، بس ما فيني. أنا اللي بعتذر. ما قصدي، بس ما كمليش، أنا عارف. شو بتعرف؟ عارف إنك مش حاسة ناحيتي بأي حاجة. بلال، أنا قلت لك قبل، المشكلة مش منك، يمكن المشكلة مني أنا. يمكن بعد بكير. يمكن بعد بكير. ما جربتيش ال salad انتي؟ Sorry، اكيد احلى من البيتزا.